هذه، شنو هي التخميم اللي يجي في راسك؟ شنو هي اول حاجة تجي في راسك؟ انا ماني نتعب. هي تتعب في راسك وفاش يبدا في بالك ما نرقدش من الحس. بالله؟ اي. بالله؟ من الحس. لطف على صاحبي، لطف على صاحبي. يبدو يتفرجوا على التلفزة يبداو ويلعبوا فاك الديمينو. يلعبوا الدومينو برشا الحبس. اي. وشني اكثر حاجة تجي في بالك وانت في الضيق؟ اكثر حاجة مم. ولا ما نعرف عليها. اكثر حاجة تجي ما نعرف. ما زلت متشوكي، ما زلت هكا متشوكي، خايف من غادي ولا ماذا بيك ما ترجعش غاديك ولا؟ لا لا لا، خافت، لا خافت، معناها لا، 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 معناها لا، معناها يحكموني ب20 سنة، يحكموني ب20 سنة ولا 10 سنين، ونبقى كيكة، نبقى من غير واحد، نبقى من غير اكستا. هذاك مش خفتنا. خمسة وردات الولاد، خمسة وردات. يفدلك راه الولاد، يفدلك، يحب يضحككم راه، يا ريت يحب يضحككم ولا يفدلك. لا لا. يفدلك يفدلك الولاد، حلبت له انا، قال حاب يفدلك، حاب يقول بفدلك. عمري فين نجاوب ده.